من الشيطان الرجيم شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب شرع لكم من الدين الله بالدين يخدم الشريعة شرع لكم من الدين جعل لكم شرعة ومنهاجا شرعة في اللغة منهاج ما بمعنى السنة شرعة الإسلام التوحيد منهاج السنة شرع لكم من الدين ما الله دفن خدنا شريعة الدين كيا فوكيد وسابي نوها بوشو كما يعني نوح بوشو كيكنا يعني بعد آدم فلي نوح بوشو كيكنا آدم فلي آدم يعني النبي من يعني النبي فنانا خفار فنان نوح يعني كنيان شيء الله جوا آدم أبدا نوح كو أو نوح يعني أول رسل يعني خفار فنان شرع لكم من الدين ما وصى به نوح أمر به نوح يعني من التوحيد يعني والذي أدفن به أو هينا وقد خير إليك كتنا هذا أقدر فلانكو أو قلنا خاننا نندقل لكرينكو أنت نوح لفلانا محمد نلقرينيا يا نوح دو محمد نقا ودل أجمينكو شروسكي لا ما كان يفي كذا فلانكو أقدر نوح ويانا أول رسول أري أدل لكرينكو وما أوحينا أدو قد كبير إليك كتنا من القرآن والشرائع والتوحيد بالقرآن أدو الشريعة أدو التوحيد وما أدو فمي وصينا به إبراهيم وقال إبراهيم أن يامر كتنا وقال وصو إبراهيم أن كتنا وموسى أدو موسى وإيسى بن مريم أدو إيسى يعني مريم وإيسى أدو إيسى أن ونعمل بخمني كشرو كرجي دعنا من يخيا ونعمل بخمني ولي أجمل كل دعنا من يخيا أن أقيموا الدين كان الدين نشيل ولا تفرقوا أما أفرقت بكم في الدين كنا كبر ما فنقروا على المشركين في الكفانون كما توحيد كي أقروا في الكفانون كما يعني تدعوهم إلى يعني في الكتاب أني خلقت التوحيد كذي أني خلقت لا إله إلا الله كذي أقرأ كما يبرو كفر ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من الله يمن شغندني كتي دينك يا يشاء وبنخن الله يمن شغندني كتي دينك دنا أكرا كمان قن ويهدي إليه من يريد الله يمن خكندنا كتي دينك يا الله يمن كندنا كتي إبتينا الله يمن كندنا كتي إنا مرق الله عندنا يعني جنة يعني ينيب أكمل الدوشة كتي الله ينيب أبدا دوشاغا إلى طاعته وعبادته ودينه هلا نيمن
misagan dini kata sere be do misaga kata Allah na kaman kanda Allah ganu kanda kata dina ke ya وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب وما تفرقوا توانو كوكومن مشوري أبدا هذا مرة مكومن مشوري أبدا نفتفت بكنيا إلا من بعد ما مغانتا فنفله جاءهم العلم توانو غريكتيا أفاي توانو كيف فتفت توانو نقولني توانو غفتفت بكنا يعني سيرسوغا ينقرال من غدا مرتين سيرسوغا الجمال غدا مرتين توانو فولا دينا كيف فتفتو يعني ده خادريا تجانيا يعني مريدي سنجليا يعني عند دينا كده أنا فتفت بكنا سيرسوغا ينقرال من عندنا إذا غدا مرتين توانو كوان كيف فتفت توانو كوان بولني ده توان بلني بولني ده توانو كوان بولني وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم كن قاني بسم قلنا كن يادو يادن تاكن ينا يدور نخنا وانا كدور نخنا ولولا كلمة يغم نغفي سبقت من ربك كن كلمة بساوي ننجلان كما نا أغني تأخير الجزاء والحساب إلى يوم القيامة كروسين دندو تغاندندو كروسين دندو تغاندي يعني Allah ti in ta kenya na dunayere ina dugundini lahaya ke kalma ya gamma qafe min rabbika ila ajali musamma bimana ila yawm alqiyama katal khaman kota kiya gamma qafiha la qudiya bainahum gal ci kite ni nyana yani hada mara mukuna gal dunayere ku gani ga fata fata bakam ya Allah ni kitini na gal dunayere to ngun na kinya garanto ngaran na kinya innal ladina urisul kitab Allah wala kitabu gutu aku kay indi shurubiyya yani aykan yahudiya nindo wal nasara ninga min ba'dihim yani kufalle yani tuano kufalle Allah kada ko yani kitabu kay indi shurubiyya min ba'dihim annabiyyin kufalle la fi shakkin ando ko ri ne sikanya no nga minhu jelle ke dinayi muribin isikka ko to goto ina sikanya ya jelle ke tauhidiya isikanga akote ko ngani na ina sikanya jelle ke islam akwa isikanga akote gani muribi yani raibun ado shakkun bimana wahidi la fi shakkin muribin kanni توكيد يتأكيد للشك يعني الريب ado شك بمعنى واحد نعم فلذلك فادع واستقم كما أمر ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير كآية كله يعني أصل القرآن لهما كيلو آية الكرسي يعني يكون يعني آية باني كيف تمنعنا هنا دعامو تمنعنا هنا يفتفتان تونغا بكميا فمن كيني سلندينا فناني آية الكرسي آية الكرسي أخذي يعني كيف تمنعنا هنا منفصلة يفتفتان يعني كلمة أسر كلمات يعني كلمة تمنعنا هنا مستقلات
كل منها منفصلة يعني من التي قبلها حكم برأسها يعني ولا نجر لها سوى آية الكرسي فإنها أيضا 10 فصول كهذه يعني الله تفارننا فدعوا أن ننقرندي يعني لجالك قد تسلم أوكيايا النصر انقري قد تسلم أوكيايا النصر انقري قد التوحيد كيايا النصر انقري قد القرآن كيايا واستقم أن ننتلموا عليه أن ننتلموا عليه أن يمن ننتلموا شروبني قصو كلام باتنا خشو ننتلموا الله باتين كما على عبادة الله تعالى واستقم أن ننتلموا يعني فلو كني فنم واستقم كني في اللندنا كما أمرت كني في اللندنا ولا تتبع أهواءهم ما تكيلو مشركين كو يون كيلين باتنا ما تكيلو كافر كو يون كيلين باتنا ما تكيلو منافق كو يون كيلين باتنا دي إقدال نشوخي دينك يا na dina laga na kari nanke na nabi laga nangara ndia ngama atokilo yonke namba te kenni sikandinga wa qul amantu bima anzala Allah min kitabi annanti nke ntongon di kifonga laga yan kandi min kitabin bimana min kutubi ananya mufralu nya khawrani jamunya khawrani jamunya Allah al kitabu be yan kandi daga ni tawrat injil jabur quran annan tinke tongoni kikwa bawo kitabu ngani gegira Allah ba malla ndi kan kenni na talinga wa umirtu idin janna bin idin yamari an ajila nan tinnan talango bainakum kana kana kitunga Allah din yamari ngana ni kitunga kana Allah din yamari nan talango kenya ni karagandinga Allahu rabbuna wa rabbukum Allah ni ku kamanga aya ne hakun kafir ne kamanga meni maka na parabata khana kama kenkenga kenni tumundina lana a'maluna wa lakum a'malukum oku ogolumuda yani Allah no tukoni ki ogolunya ya kha ogolunga kha danga mene Allah no bane shi tukoni ki yani ogolunya ya lana a'maluna wa lakum a'malukum ogolumuda na yodina ngodanga kenni yarundinga لا حجة بيننا وبينكم لا خشومة بيننا وبينكم قدن انت خشومة انت ولا خنقنا كويس يعني خكيني قبل الأمر بالقتال لا خشومة بيننا وبينكم لا حجة بمعنى لا خشومة بيننا وبينكم كيني قبل نزول آية السيف وشرها النقو قبل نزول آية سيفي سنة كفنا إنا ينقناني لا حجة بينك كفنا إنا ينقى إما الإسلام أو السيف كفريان إما الإسلام أو الجزية أو السيف كسكيان نعم كسكيان لا خصومة لا حجة لا بمعنى لا خصومة بيننا وبينكم كني سبندنا يكوا كني سبندنا الله يجمع بيننا وبينكم يوم القيامة القيامة نقول مالا قالوا خشوك كفمي جنجراباني سينتينتيناباني براخوراباني كني كبن دنيا وإليه المسير لغريا شمانا كتلا بانيا لغريا جنا الله بانيا كتلا يا كروشين دنا الله بانيا كما تكا دنا الله بانيا كما كندري القيامة نقول ولغرني كتلا نانشي الله جمع ano korosito gollunga ano tugati o gollunga imma ila aljanna wa imma ila an-nar la dalu tamakin نعم ثاني وإليه المصير كي ينتم والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. والذين يهاجون في الله
kubeni gatiya gajanga Allah dinan kibarenga nanti wo fujan kutunu silaminin kama fillahi fi dinillahi yani nanti wa silaminin gajanga yahudi ni yani kungaw yahudi ni yani min badi ma ustuki balaw fon palle Allah kada ikomol laga ni jabi ni yumu kata silama kunga min badi ma sijibal min badi ijabati nasi fon palle shoronga dalla yumu dalla khirnde yumu kata silama kundi nanga ikun kai tin shoro laga ni shagandi ni nanto shoronga janga yo fuja nyani kama ni shagandi bakalla tinanga kata sankunta kunga yahude ni yani yo yahude ni nyani gatini kitabuna qabla kitabikum wa nabiyuna qabla nabiyukum wa nahnu khayrun minkum ibati ni faran shay bananga o ku kitabe nyanka ka kitana tawreta nyanka sa qur'ani na magana wa nabi ni Musa ayanka sa Muhammad wa imbre wayan pushu khaya Allah di dina nyankandi ada shurok likati dina nga yani shuroku dalla nyumu dalla fare nyumu iku khayti yo fuja nyana shuron kama iwo shuron daga ni kajanga Allah dinan khibarenga fon palle shuroku ustajiba lahu ikada Allah khirinde nyumu ikada fare khirinde nyumu andi tanke fuja warde nanti kitabuna qabla kitabikum wa nabiyuna qabla nabiyikum wa nahnu khayrun minkum keni idan ke fuja kundu hujjatuhum zahida idan ke fuja bonon tenyani quoi idan ke gajanye yani gajan bonon tenyani fuja bonon tenyani dahida ke bulun tenni botokanya no dahda ke bulun tenyani botokan no ngaw bawo gare nyani to mufe inda rabbi ngi kamanno quoi wa alayhim ghadab afa yikuna Allah butun tenja al maghdub alayhim hum al yahud magaya wa alayhim ghadab يكون الله بتون تنجيو ولهم عذاب يا لنغان كاتي ني نال خيام كو تانا شديد لنغان كاتي كي كو تنغني نعم الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب الله الذي Allah yani tunga kebe anzala alkitaba ala kitabe nyankani Allah ni tunga kebe yani agada Qur'ani nyankani Allah ni tunga kebe agada Injili nyankani Allah ni tunga kebe agada Zaburi nyankani Allah ni tunga kebe agada Tawrata nyankani adi yankani bil haqqi tumunyali wal mizan Allah de mijun khayankani balance baskil Allah de ken khayankani bil adl kitala monta kunya ide angana khanjani kimi junga salamu angan salamu ma khanjani tay tunga fe bunenya nan kitana musibo nyanan kitana ha salamu ade ha wal mizan ala de biju ke khayam khandu ade ya kandi salamu ta unya ide o ma yudri kam man khanan tuyindi tel shilu mudarunya o ma adraka man nda an tuyindi o ma yudri kam man ni an tuyindi asilu ani qur'an no honga o sai makanya re o ma yudri ka ha asilu ani qur'an no honga من قانن تويندي لجي أما نانكن تتوه لألا الساعة قريب أما يوصل الأخير من كان شيء قتيل كنتني ولا لا تيني أنت كنتو ألا ما كنتو إندما باو تجيفو باني كنت كنتو لا ملك مقرب ولا نبي مرسل في فارن تتو ملائكة ينتتو أخير من شيء قتيل يعني وعنده علم الساعة أخير من كان شيء قتيل توقنا الله باني مها تجيفو شنتو يعني وما يدري كمان يخالن كنتو إندي لا الله الساعة أنا يوصل على كمان كنا قريب وأتجنني ولا لا تجنني ما نانكن تويني أنت كنتو نعم يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد يستعجلون بها الذين لا يؤمنون بها شرب الله خلقنا لك من شلينا إما تمون ديتيا إنت تمون ديتيا يعني قا خلقنا رينا يعني
كافرين أجل لنا قطنا قبل يوم الحساب يعني كيف فعلنا يلام فرعون من تمني شو فسقط علينا كسفا من السماء يعني تقول أنا من ما والله تكمل كراني كترنا خلنا كمان سامعني با كيف فعلنا أجل لنا قطنا أنو تكن كني قدنا jangan kati da anda ki wuyan nan kati an kan ta kenye wudan na ba qabla yawm al-hisab sada kurati len ko tanari shurubani alladhina yasta'jiluna bi alladhina la yu'minuna biha shurubani kan to ngi dal khiyama musam puru ngi ngade kunya ni ga qortinen ga kenye ngate na la yu'minuna biha walladhina amanu khamuni ni kukunku kubani to ngoni tengai nan ta al khiyama puru ngi nga arinya مشفقون منها كن كنا ريان كانيا كن كأنتا كنا ريان كانيا كوبني إذا ما تقولي كن ينقرتني يعني ويعلمون مؤمن كيتو أنها لأن تعرف من شاكي أرينا على قطعون يعني ده على نام تقولي إن الذين يمارون في الساعة شو بني شتى في الكلام اليوم لا في الضلال كنا سنكون تقولنا نقوم عيد سنكون تقولي ado tongundo kande cilen nakalla temen bakane isam ko bina ido tongun nakamna latu ido kande na latu naam الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده Allah ni mogon ta kun tunkanya ya Allah ni nemo mogon ken tunkanya Allah hinne mogon ken tunkanya ya bil ibadati komanga yani khasatan bil mu'minina wa amatan bil kull lutfuhu yani lutfuhu bil fajr Allah aw hinne har fajr ngaw Allah ne mu mugun ta gudu ne ma ke aikin ya fajirina aikin ni kafirina ka akhir da ni tibu mu'minin kunya ya ka alogon tanya ni tibuna su kamar ta ga waje Allah ne manya ba sai ka tani kafir ni ma ne su kan na mu'minin ba ya su kan na kafir ni su kan na ba don ko Allah ne ma ke akhir tanya ni ki mu'minina algaman ko ta takanta kafir ni na kaduna kin ken ko alogon tanya matan يعني دون علو كونتنا خلق يا ما آخر خلقنا يعني الله لطيف بعباده يعني يرزق من يشاء الله وسرنا رزقنا قد خنو وهو الله القوي يعني تنك شندت غفلت كاننا العزيز يعني لانا نفر انت فيه كنا فلا الله ايش الله الكافرين رزقنا هاي كافرين رزقنا لكن يما يعني علو كونتنا الله الكافرين رزقنا اي مؤمنين رزقنا بنتي نعم باو أكنا نرجع كذا جاري dia أكنا نرجع كذي كذا كذا كجاري dia هو الله القوي العزيز نعم يراني ثم نعم من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا منها وما له في الآخرة من نصيب من كان يريد يعني حرث الآخرة شربك غني عند الله رتوغا دنيا مور تنقل شرنيا شربك عند قول لنا عند الله رتوغا دنيا مور أما نياتي وشويا amma ya ci ko inta kuwa bidanta no konga nafa kunta no konga kin ko manyan da Allah ratuga di mu ti golli surunga an to har ci ureni so khayenya so kantenya ani do golle nya yero sira da kana nyanga da Allah ratuga di nyamu tan gollunga najid law wal jidni ni kan kamandanga fi har ci i gollun tuga dina wal jidni ni kan kamandanga i gollun tuga dina lawtu tamu kata kamonyeri kata wujunu nyari ila abafin kasira na dampi bi aga ngani sira sunda kan to Allah ni jatim palle ba wanken de lara muru lar tuga di nyamu tangolunga
وأنقل لكم تبادي ونجيبنا لنا ومن كان يريد أرث الدنيا شرد أنقل الدنيا يا رمولو تنقل لن تبادينا متاع الدنيا والطيباتها يعني الدنيا جعلم فيني أدو الدنيا لمو فيني أنك نكون يامور تنقل لنا دي دبرياتا درجنا لنا أننا فوكلا أننا بريجلين كتا تنتوا أخوكيا أما دبريكي الله أن يا نهاية ندنا نمان كتا ندنا لمن كتا يعني نوتي ويكني من أقل منها أنقول لكم تقالي يغواني كي أنت شو كتنا يعني منها من بعدها أيوه يعني أنا يغوا كنما دنا نمك أيغواني كي أنك لا دنا نمان شو كتنا نوتي منها وما له في الآخرة من نصيب لا رجل من تفكر تماما ما هو أما قولنا لا ردنا أما قولنا لا ردنا أنا لا رتقالي كتنا كمه أما قولنا دنا ردنا هرجع قال الله نفني كنا دنا إنتا أيوه قطع أما قولنا كتقالي نقوانا كنا نتاشو كنا نيمل الله الله قالنا الله قالنا تنا وشيء ندوكو إنتاهم نعم أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم نعم أم لهم شركاء ولا كو كافر نكون كو مشرك نكوندو يلا كفل لمونياني دنبا يقول فلغا نانيني دن الشريعة جل الله جينا كلا فنبي الله قم الدنيا تلقوا كفل لمونياني مغدا أم لهم شركاء كفل لمونياني مغدا بكيفوني يعني مغدا يعني شرعوا يقول فندي لهم إذا من الدين جل الدين كلا يقول الشريعة لغا نادران كلا نادران كلا يعني ما شريعة دين لم يأذن به الله والله كم الدنيا تكمل قال يعني خوي أمر ابن لهيعة أول من سيب سوائب السوائب شرفنا لا جوفا أمر ابن لهيعة أما نفنا من باتن جوفكوا يتجي أكني بمنين نيرو الكعبة يعني ما الكعبة كفاكم أمر ابن لهيعة هل كمان كوتنا أن نقول فوني كون جرمنا وياتي قال تلون فإن قال له تواعو كلي خطواعو كلي تواعو برينا تواعو شريته يعني يلا كوكافر لكندو أو سمعت كأنه قلنا أمر بول يعني وقد ثبت في الصحيح الله إذا نأتي في شيء ندو بغاري يقول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رأيت أمر بن لهي ابن قمعة يجر قصبه أجي نقول له مقيلني في النار جهنم يمنه قصبه نقول له نقول فولي أجي خيلني جهنم يمنه لأنه أول من سيب السوائب وكان هذا رجل أحد ملوك خجاء يعني بنو خجاء يعني يتوقع يقول نغوان وهو أول من فعل هذه الأشياء وهو الذي حمل قريشا على عبادة الأسنان هذا قريش كان كون يعمل منوبتنا أمر بالله بن قمعة لعنه الله وقبحه ولهذا قال الله تعالى لولا كلمة الفصل لقضي بينهم نعم لولا كلمة الفصل عندك كم خالد يعني لولا كلمة الفصل أمنا digamen fatan fanshi ngam magafe Allah da digamen daga na fatan fanshi nan ci tuga dindo korosinde anyana alqiyam ko tanya yawo li qawli yalla ta qala min nanti na li qawli ta'ala bal sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adiha wa amaru afalla bika sa'atu maw'iduhum
انت سرت كل الدنيا يره انتو قاعدين كمبانيان الخيامة لا ما كي يقول يعني ولولا كلمة الفصل فتم فانشين ديكا من يوم مغفر الله كيفي ننجنة ننتي سرت كل الدنيا يره إنما تقالي أنا كم قلت الخيامة بل ساعة موعدهم وساعة أدهر وأمره عند الخيامة كم قلت أدهر أيا مصيبون قرني داهية مصيبون قرني أدهر الخيامة يا مصيبون قرني وأمره كل الخيامة يا ينال كتير كتيرني الله كان تعالى الخيامة مصيبون دو أيا ينال كتيرنا لولا كلمة الفصل ها لقول يا بينهم Allah ga maka ke futan fanke ya kiji Allah ga maka ke kiji ya kiji nan ki tugadin da mal khiyama ha da kudiya bainahum dan Allah ni kiti kafirin do muslimun na kan jeli dunana ko ngayro ani kiti mushrikin do tauhid ni mun na kan jeli dunana ko ngayro wa inna zalimina lahum azabun alim shobe ni ga du to ni kafira na du to ni mushrika na du to ni nafaka na du to ni bidan dun ka lahum azabu ya nan kate ni dama alimun moman dana gani ci ngan katiya Allah gano do islam ni mun tanga alfaman tan ngan katiya ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير ترى ظالمين anga tonyo ngundano ngalla shirode ni gade du tonyeti kasra hundo mushrikahu nafaqahu bidandunkahu anni walla mushfiqina ikonunto musa Allah ando shkerofna kisen din pagano ko sara zalimina anga tonyo ngundano ngalla mushrikini kasrini anni walla mushfiqina ikonunto ikhakhanto مما كسبوا قال لي قول لي بلو قال لي دبرتنا نقوم من الشرك والمعاش الخيام قطني ولا يكذب فينا يخافوا يعني مما كسبوا من الشرك والمعاش وهو واقع بهم إذا كان يقول لك يلا قتيل أيام قليل كما ياو أن يقول كتنواه وهو واقع بهم وهو محيط بهم أن يورينيا أن يقول كتنواه أيام قليل كما ياو والذين آمنوا شرودني قدتم دي كلا ننتمونتي الله كتابه القرآن الكريم ننتمونتي الله صالح محمد صلى الله عليه وسلم وأملوا الصالحات يقول كل شروع لغني الدبري من الفرائض والنوافل والخيرات كل شروع ينغانو تموندا المؤمنين في روضات الجنات يوال الجنة ناخل النخونا يوال الجنة سرد من النخونا يوال الجنة فين تخار النخونا فين تخار سوني ما أنت فايدة غير لو جاردين يكون جاردين تكون فايدة خارج يوال جنة جاردين نقول يوال جنة ناخذ نقول الله فارنتي ما بين قبري ومنبري روضة من رياض الجنة أتين قبر كده منبري كنا خنا فايدة خارج يعني كلا الجنة فايدة خارج روضة لأن هذا مدينة روضة كقندمو هذا مشيلة كقندما كتوم انتبه درس يبغى عندي يعني parabolic na متن لما نحن كذا كقندمو ورته كأن رودا كقندمو نيا يدوم مشيلة كقتم قندمو انتبه أكيم قندمو نا كاروبي كني كارو نيجن تنيانين كان فارن ما بين قبر ومنبر روضة من رياض الجنة في روضات الجنات يوال الجنة فين تخارنه يوال الجنة ناخذنه يوال الجنة سردنه له ما يشاءون عند ربهم فم إذا نجفوفهم الله يجفوفهم الله يوم يجفوفهم الله الله يشفينا إذا إبانيا الخامن كتان الجنة نخونا ذلك عندك ولده هو الفضل شرب أننا نرى الجنة كان فسمون تاخونا الكبير أقوارن دني كان فسمون تاخون بقول الله قمنا هو الجنة دونكوا الله قمنا فسمون تاخون بقول إنه ودنا الخيام كتانا نعم
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. ذلك أنك الجنة وردي الذي كالجنة يعني فونا يبشر الله عباده الله يكون من نمشي وسنتي الله قال نخل نمشي وسنتي الجنة رينا الذين كموكو بني آمنوا إذا تمنيتي الله ننتمنيتي الله كتابنا القرآن الكريم ننتمنيتي الله فارنا محمد صلى الله عليه وسلم وعملوا الصالحات قبل سرون دبرني من الفرائض والنوافل والخيرات يعني كي الجنة يعني إتوغادينا أني نمشي وسنتي كي الجنة رينا قل محمد أننتي مكان كودنا أننتي قريش كودنا أننتي كافر مننا لا أسألكم عليه أجرا فراغو كي بنغا جوفان لنا خير ما أتري دينا انتي خانين توغا فراغو كي جوفان لنا كتا خيو أي ما توغا دي مو خيو إلا المودة في القربة أما أنا كيف فراغو انت جوفان لنا كتا خي توغا دي دي انت جوفان لنا كتا فوش كتا خي فوشوا إلا المودة ما كانت خمينا في القربة بورتين تاكونا مارين تاكونا ما كان كنيانينا ما كان كنياني خيا Presiden kenyani ma presiden kunyani kaya o mare munyani miya o shum kunyani miya no fara ko keteni kay ken kammi mbanya danga finte kenyani kay nanti khanin tubade de tugaru ngoro ki khaya wala ko nyande o khana ndur ko tan wala dine ke jofandi me yi di yani shumpundo mare ma ko khana mbanta na illa al mawaddata fi al qurba annakum ila makkan ko danga nanti matugali muru khayde yani nta fara ko ben khal fur shwa إلا المودة في القربى ما كانت شنفون قنية ما لما أقول قنية نفر فرعو كذا نعى أجو فادي كتغي كم يسبب بندنا نعم نعم إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة شرد أنا نقول شيرين دبري أنا نقول شيرين دبري ومن يقترف ومن يكتسب حسنة سيدنا قل سيدنا دبري نجد له فيها حسنا وغانا أنتو قادي لك ونا جيدان دانا سيسريا أنا قول سيربانا دبري ونان توغا تمو ونان توغا تانيري ونان توغا كمونيري ونان توغا وجونيري ونان توغا تانيري وجوني ونان توغا أدي أفر مودي أفاتان نان توغا دي دوبلين دانا سيرسو دا كنتو إنشاء الله يمجاتي نانين بالله يعني كمثل حبة أنبتت سبعة سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء نعم كان أنا ومن يختلف حسنة نجد له فيها حسنى إن الله غفور يعني شكور الله ني جنوب ني قبر دانا نياي يا شغلاني كوفا دانا نياي كل شيء لما ني كل شيء بوشي دانا دبر الله نام كوفا anan kufa an gana junubu da bari ana yamfari an gana gol shirin da bari anan mama anan kufa Allah yi mai mama na kefa ana bu da gol shirin da bari anan mama aka akhirin do amun na fanno yi ne khada Allah no kufa na ya am yaquluna iftara ala Allah kadhiba fa in yasha illahu يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور أم يقولون افترى على الله كذبا ما كافر نقولتني ما كان كونتني كويس كان كونتني تي
aftara ala allahi kadiba nanta Allah farna gare nyawtu na kifallaya na gare jogalla kama yani nanti koy bimana Allah ndike khayde Allah ndike nya Allah ndo qur'ani nyang kandi katiya itana gare nya kifallaya Allah ma khayi foko mo yakakatay Allah ti fayin yasha illa wa kana Allah khanu yakhtimu ala qalbika Allah rayi an chondo me ke gekhni qur'ani ki be me gare ka tangara yam ngurunde ha aran chondo men bekhni qur'ani ke be me gare ka tay rayi burkhana bakkal chondo menga ma kenya fe Allah rayi kenda ngo Allah khada te kenya na seni mana fana nyaaje al mana filandi agana Allah khanu yaktimu ala qalbika anan chondo men laga na shiti na munye lano konga na sabri lano konga shoroku ka tora shunyana nga anna shumuni andali ngalla danga Allah rawo kindango wayamullahu albatila Allah aytongu laga na buruka kitga astaghfirullah wayamullahu albatila Allah gari laga na buruka kitongunga Allah ana gari laga na buruka kitongunga wayuhiqqul haqqa Allah watungu laga na sabatin dia Allah itongu sabatin bi kalmati ti Allah digan kamnga ti qur'ana kiya innahu Allah alimu ani tuananga bijati shudur ti shodo mungu ndra shininga Allah ni tongu lagana na sabatindi na gare lagana buruka na ti digan kamnga ti idalenga ti qur'anenga innahu alimun bijati shudur Allah ni tuananga ti shodo mungu ndra shininga yana abadalinga Allah danga yani anan shodo meke na behi na qur'ani ke na burgo bakali andali ngala Allah ra ke na Allah ra ke na walla kana li ngala dana anan tonno me ke na sabatin dia na munye la no na munye sabatin na no o yarjitu yani as-sabra yani wa thabata fi qalbika Allah ra ke na munye ndo sabatin na tonno men no mana ni filani ko mana ni filani naam وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون وهو الذي الله يعني تككده وهو الذي الله نتوجد يقبل التوبة على توب لغنا عن عباده بكائكم أنا الله توبة من توب لغنا الله مؤمن توب لغنا سيد لغنا في الله نتوب كي الله نركنا يعني ويعفو عن السيئات الله ويمپنا بكا يعني golli buru nyanga nan golli buru nyanga ngadrenga gana tubi bakki golli buru nyangana sirante ana ngante golli bure de bande sirante ka golli bure kante golli bure de barni nabi la isa do nabi la yahya kuma simme da batte na sakina de ay fili bana ni fara ni medi fili ako ati fili bana ni golli bure simme sakina de bay ima yakhini ne do isa ke kay me tamak dunayo yani baytul maqdis ken yana yake khakali ma baytul maqdis da tirani de duna dawanya ani yitti dorundo yitti nga munci nyamini nabi la isa yani ka angana golli buren da bari tubiya de tubi ba ko golli buren nyanga ci anda ma saje katte khadi allah ni yani yaqbalu tawbata an ibadihi wa yafu an sayiati allah ni yamfana nga baka golli buren nyanga na golli buren nga de kana tubi bakay wa ya'lamu ma allah yafuntu taf'aluna kakinan ko be yigo kede yani agada tan kabedo yonkin kadiraga na kin mbagandi tan kabedo yonkin kadi ada kenya bagandi ko ada allah mbatanan kore wutirni tikede tan kabedo yonkin kadi da kenya bagandi igana tiba allah itungula kana parce que tuana ke allah mbatana nyanta muri sega na allah mbatana shoronku ikan tanti na allah kana tuana nyana Allah mbata do tuwa hu in takille ati tan kabedo ko mu anke Allah tanti anke tubure kana kenga bobu pakra da yi me kay kanen kimi ada shoron tirndi ide tuara e wonno ko ya da kenche kata ati kala kame yon ki aka igana ti wallahi tubu ya
ati ko kambartini kome khado tubula amana tubu Allah la tubula afai yaqbalu tawbata an ibadi wa yafu an sayyi'at Allah aw yanfana golle burunyana golle burungaya ay ko komi aga ya bisalihi na ngamo ko benanti inani kamane ko kallamon tera Allah ta'ala ashaddu farhan bi tawbati abdihi Allah ashawa yanyan koto anya kali yanyan koto komenti di komentu biyenna hina yatubu ilayhi bile komenti kana bisa katawaya min ahdikum nan koto kadu banandi كانت راحلته بأرض فلات ستفونغا مغا غونكور خورن نغونا ستفونغا مغا نيغومنغا مغا غونكور خورن نغونا فلتت منه نغومكي وشي بوشيتي نغومكي وشي دوتي نانغورو نانغا ناترو غونكور نغونا غوني بيغني غونكور خورن ياندي جيتانو ما فوفونتانو ما يعني اغا ايغا بني نغومكي كما اميني جيني نغومكي كما فاي سمينا يجو ما جيكين كلنا تكين يجو مكين تكاين يجو مكين الله قديم تكاين كتنا فاتا شجرة أريكا تيجي تنيرين تيجو يتكين نيرين تي أشرون كوري فاتجا في ظلها أتينو قلنا نشوفه يره داكو منا ينكرني أن ينكر يره كلنا نشوفه من أريلاري ولي مفرنا يره وقد عيش من راهلك أجيكين كلنا تنتهي يجو من الله كتاو ما نبون كوري نقولنا فبينما هو كذلك aga shingini yari aga kemmogoyita ija huwa biha agosi ñogomen agoy daga duni ñogomenga khayimatan indahu ñogome kega sikka kamma yani fa akhada bi khitamiha agoy ñogomen faramelaga farame kadini farame ñaga yani kacce kega ngarono kharabin kacce ke quoi kharabe aɓe farame ibagu mewre fonne quoi lakini ishuri bareke ishuri ken ure bania awo kharabi ka chekira aga jelle kurena da man to joshi na giji menga ajanga tu da jogo men siga kama kharabi ka chekira jelle kurena kata ki menga ko ta ka ka azra ka kama achoy buren cham dan ngade igo ke nyagali buru maga dangi na ka ngade akolti yani summa qala min shiddati al-farah allahumma anta abdi wa ana rabbuk كيف Allah hanya nin ko men janan kama afutun dia makanya Allah hanya nin kama nga janan ko men aboti Allah hanya nin ko men janan kama yani akhta min shiddati al-farh akhatahu shawai buren jaburan nan wa kana inna Allah yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa yafu an sayyiati wa ya'lamu ma taf'alu kada fufu min Allah yashur ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. نعم أتي يعني هو الذي يقبل التوبة عن عباده ويستجيب للذين آمنوا الله يمو بني تمني تلا إذن الله خرسو الله يمنو إذن الله خنجوشو الله يخنجو للغنا يعني يستجيب الله الذين الله كني نا تمالي نانتي جامي كني الله يقوى كافر قد قلتني ويستجيب الذين من ويستجيب الله الذين كان مفعول بهنا يا اخوان مفعول بهنا ويستجيب الذين ويستجيب الله الذين مفعول بهنا الله يمن او يمن جادني امنوا كبن بتمني تلاي وامنوا صالحات قبل شرون دبرني يغنا الله خير الله ني يمنوا يغنا الله خلجو الله ني خلجو لنا يعني ويزيدهم من فضله awla wa jidindi la ne fusangun tafuwa Allah yi khanyo ne la kana i akhirin danga ay khanyo ne la kana i akhirin nakhina keni jira de na ma kenya fe ayam ban keni ma bani anda khanyo wa dan khanyo ne la ka an akhirin danga ay gan khanyo ne la kana kadi an akhirin nakhina aw sharha jeno aw sharha no keni jira de na ma jira de ya fe
نعم ويستجيب يعني الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله الله يفسر من تقول لنا أجاجيل لهم والكافرون لهم عذاب شديد كافرين مشركين نافرين بدان دون لهم عذاب تنغان قتل نيلا نالخي من قتلنا شديد ينغان قتل جدي قتل من الله دون تنغا أخي من تنغان قتل يعني مشرك